السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي أحبائي مشاهدين ومتابعين قناة دايما عامر، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات دايما عامر. النهاردة هنعمل الكفتة على طريقة كويسة غير مكلفة وبتدي معاكي يعني عدد وبتقضي الغرض معاكي وبتبقى كويسة جدا. هنعمل ايه؟ دول طبقين لحم مفروم. هنبدأ ان احنا ده فلفل مقطع، وده توم، طماطميتين مقطعين، بصلتين مبشورين، كزبرة ناشفة مطحونة، ملح أبيض، ملح بكمون، ملح فلفل أسود وعليه حبهان برضو، كزبرة وشبت أخضر. حط شوية حلوين كده، ربطتين ولا حاجة. وهبدأ إن أنا أخلط كل الكلام ده مع بعضه كويس، وهحط ربع كوباية زيت، علشان ما تلزقش في ايدك وانتي بتصبعيها او بتكوريها. هتبدأي بقى تخلطي كل المكونات دي مع بعضها، وهرجع لك اقولك هتعملي ايه بالظبط. انا هنا زي ما انتوا شايفين كده جبت صينية دهنتها سمنة، وقطعت فيها بطاطس طرنشات، ورصيت البطاطس الطرنشات في الصينية، وبدأت ان انا اكور كده اللحمة المفرومة مع الحاجات اللي احنا خلطناها مع بعض. كورتها كده، عملتها كور، وبدأت ان انا ارصها فوق البطاطس اللي في الصينية. هرفعها على النار دلوقتي واغطي عليها من غير ما يكون معاها اي حاجة، بحيث ان هي تاخد زي ايه صدمة او تعصيجة كده. بعد كده هبدأ ان انا اضيف عصير الطماطم فوقيها زي ما هوري حضراتكم دلوقتي. انا كده رفعتها على النار زي ما حضراتكم شايفين. هغطي عليها واسيبها تتعصج شوية، قيمة 10 دقايق بالظبط او 7 8 دقايق. وهبدأ ان انا احط فوقها عصير الطماطم واخليها مع بعضها شوية. هي بدأت معايا ايه، ان هي ايه تعصج كده تعصيبة. هبدأ بقى اجيب عصير الطماطم واحطه فوقيها. طبعا يا جماعة الطبقين اللحمة المفرومة عملوا معايا صينيتين بالظبط. دي صينية ودي صينية تانية اهي معايا. هبدأ ان انا احط عصير الطماطم فوق الكفتة بالشكل ده. جربوها بالطريقة دي، انا يعني ايه عملتها كذا مرة، طعمها جميل جدا وبترمي معاكي. وكمان البطاطس دي بتنتج معاكي برضو في الاكل وبتوفر معاكي كتير. بعد ما حطيت عصير الطماطم هبدأ بقى ان انا اغطي عليها وهسيبها لمدة بالظبط ربع ساعة او 10 12 دقيقة مثلا، بحيث ان هي ايه تتسبك مع الطماطم. وبعد كده هدخلها الفرن تاخد وش، ويبقى احنا كده ايه خلصنا. كده هي هنا بدأت ان هي تستوي معايا خلاص. هبدأ دلوقتي ان انا اطفي عليها علشان ادخلها الفرن. النهارده ان شاء الله انا مولع الفرن البلدي. ادخلها الفرن البلدي تاخد كده من ريحة الفرن البلدي الجميلة، وهرجع لحضراتكم تاني. هبدأ بقى ان انا ادخلها الفرن الفلاحي علشان تاخد وش بس ايه من فوق كده، وتاخد ريحة الفرن البلدي. دي الصينية التانية هي كمان هندخلها معاها. دول الصينيتين مع بعض اهو، هنقفل عليهم كده
الفرن برضو عشان ياخدوا وش بسرعة. وادي يا جماعة الكفتة بعد ما طلعناها من الفرن وخدت وش زي ما حضراتكم شايفين. طريقة جميلة، جربيها هتصدقيني هتلاقيها طعمها كويس جدا. لو في نهاية الفيديو لو عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد، واضغط لايك عشان تعم الفائدة ويوصل الفيديو لأكبر قدر ممكن من الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.